لعبنا مع منتخب niveau ديال اللاعبين ديالو طالع، تكتيكيا دار مقابله كبيره، وحتى حنايا اليوم خرجنا le meilleur ديال les joueurs. شفنا الزلزولي كيفاش كيضارب وكيتقاتل défensivement، offensivement، شفنا دياز، شفنا الخنوس اللي دار مقابله خياليه، شفنا كاع اللعابه اليوم اللي كنا خايفين من l'axe، اليوم خرج ماسينا مقابله رائعه. فالحمد لله اليوم مقابله كبيرة صعيبه، ولكن الحلاوة هي انك كتنتصر فيها. كنا كنخافوا من les attaquants ديالهم، ولكن اليوم مفاتيح ديال الكره، اوسيمان ما شتا كره، لوكمان وحده الاولى لان دازت في ال milieu مشى، ابارشا ما شدش الكره، ادم زادك ما نضرش واش جا كاع لعب معنا اليوم، ايوبي رجع ولا كيلعب مع les trois، كيمشي لتحت وكي باش يشد ياخذها. اليوم كنظن وهذا اللي عاود ثاني كنعاودوا ناكدوا عليه، قراءة كانت ناجحة مع الكاميرون وقراءة انجح مع نيجيريا.